بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في إطار تعزيز القدرات ديال الجيش المغربي ولا القوات الجوية، وأيضا في إطار الخطوات الاستراتيجية باش تعزز القدرات الجوية، المغرب تيسعى باش يدمج طيارات جديدة أو طائرات مقاتلة جديدة في القوات الجوية. ما بين الطائرات الأكثر احتمالا باش تدخل في الجيش المغربي تلقاو الاف 15، يعني صفقة جد محتملة تجي موراها الرافال. اليوم غادي نهضروا على القدرات ديال الاف 15 وشنو غتعطي الجيش المغربي، لأن تقريبا سنة أو أكثر كاينه موافقه مبدئيه من امريكا باش تبيعها للمغرب. تيبقاو بعض التفاصيل لطبيعه الحال حتى حد ما يقدر يتكهن بهم ولا يعرف فين وصلوا، لان التفاصيل الدقيقه تبقى سريه وتبقى على مستوى اللي بعيد علينا حنا كاملين، ولكن تنقدوا نجيبوا بعض الاخبار ولا بعض التكهنات، وايضا من غير داكشي نقدروا نديروا القراءه والاضافات التقنيه والعسكريه الى دخلات الجيش المغربي. الطياره الثانيه كاين احتمال حتى هو ديال الرافال، لان بالفعل حتى الرافال تعرضات على المغرب يعني اكثر من مره ولات عاوتاني تعرضات، ما عرفناش شنو غادي يديروا. هما دخلوا بجوجهم مزيان، ولكن الافضليه الاف 15 الا كانت بوحدها. المهم ما ليناش. فبالنسبه للتوظيف ديال الطيارات ديال اف 15 او اكس الى جانب الطيارات ديال اف 16 بلوك 72 اللي بحد ذاتها هاد 25 طياره اللي تدخل ان شاء الله مع اخر السنه وبدايه 2025 للجيش المغربي، تعطي واحد النقله نوعيه في القدرات ديال الجيش المغربي، سواء على مستوى صواريخ السياده الجويه اللي عندهم مدى طويل ديال الامرام، او لا يعني الرادارات، ولا تنهضروا على الكترونيات، انظمه الطيران، مجموعه ديال التقنيات اللي غادي كما قلنا دير نقله نوعيه. والدخول ديال اف 15 اف اكس غتكون خطوه استراتيجيه مهمه تعزيز القدرات الجويه ديال المغرب، والدمج ديالها مع الاسطول ديال اف 16 غادي يعطيك واحد المجيز ديال القوه، وغادي يزيد من القدرات، وغادي تولي باختصار قوه اقليميه جويه بارزه. راه حتى الساعه بهاد الطائرات راها قوه لا يستهان بها الطيران المغربي. بالنسبه لكيفاش ممكن التوظيف ديالها وكيفاش انعكاس على العمليه العسكريه والجيش المغربي، اول نقطه التفوق الجوي. التفوق الجوي يعني بمفاهيمه الثلاثه. الاول اللي هو السيطره الجويه اطول، فاف 15 اكس تتميز بواحد المدى طويل، قدره ديال التحمل، قدره كبيره باش ديال الطيران، يعني من ناحيه ديال الكاباسيتي ديال الوقود ولا الكاربيرو باش تطير. ايضا تسمح لها بالسيطره على مساحات جويه اوسع والفتره اطول. النقطه الثانيه المهام ديال الاستطلاع، يعني بحكم التجهيزات اللي فيها وانظمه الاستشعار تيمكن لها تقوم بمهام استطلاع جويه واسعه النطاق على واحد المساحه كبيره. الدرع ديالك تيطوال الرايو داكسيون ولا الشعاع العمليه تيولي عندك كبير. نفس الشيء على مستوى توفير معلومات استخباراتيه دقيقه، سواء القوات الجويه ولا القوات البريه ولا القوات البحريه ولا الدوله بصفه عامه. ايضا على مستوى اخماد انظمه الدفاع الجوي، اخماد انظمه الدفاع الجوي وقمع الدفاعات الجويه بصفه عامه ديال العدو. فهي عندها صواريخ بعيده المدى، عندها القدره على حموله كبيره ديال الاسلحه، تيمكنها انها دير اخماد انظمه الدفاع الجوي بواحد الفعاليه متناهيه ودقيقه. فاش تنهضروا على الضربات الجويه الدقيقه، خصوصا الضربات الاستراتيجيه او لا يعني ضرب اهداف بعيده المدى، فهنا تيمكن لك توجه ضربات دقيقه واحد الاهداف ثابته ولا اهداف متحركه واحد المسافه امنه ومسافه بعيده، هكا تجعلها مثاليه لما يعرف بالعمليات العميقه ولا العمليات في العمق الاقليمي للعدو. فهنا تنهضروا على ضربات استراتيجيه للدول المحيطه بك اللي ممكن تشكل لك اي اشكاليه. لا تضرب يعني العمق الاستراتيجي ديالو، خصوصا مثلا باش نكونوا واضحين، الجزائر تهزك شحال من مره تقدر تضرب لها مجموعه ديال المنشات داخل الدوله قبل ما تتحرك، منها اسطول بحري، منها يعني منشات اللي تتمول لها اقتصاد ما يعرف اقتصاد الحرب انذاك، اللي غادي يكون مثلا مصفات البترول، مصفات الغاز الى غير ذلك من الضربات اللي تكون في العمق وتكسر لها سلاسل الامداد ديالها، سواء سلاسل الامداد العسكريه ولا المدنيه ولا من الناحيه الاقتصاديه، لان الضربه الاستراتيجيه فيها بزاف تاع النقاط وسبق وتحدثنا عليها بتفاصيلها ودرنا ليكزومبل مثلا ديال الجزائر. نفس الشيء حتى بالنسبه لبعض الدول الاخرى اللي ممكن ولا حتى داخل البحر اذا كان جي التهديد.
ايضا بالنسبه للضربات الجويه تنهضروا على دقه الاسلحه بحكم يعني الاسلحه الموجهه بدقه تقلل الاضرار الجانبيه وتضمن لك تحقيق اقصى قدر من الدقه في الضربه، فاش تكون عندك اقصى قدر ولا ضربه دقيقه تتجنب الاضرار الجانبيه بالنسبه لك انت، بغض النظر انك ممكن مثلا تضرب له شي حاجه مدنيه ولا ما دير بها، ما تضيعش الصاروخ ديالك. الصاروخ تيكون غالي، الصاروخ كيلي ديال 100,000 دولار 150 كيلي وصل حتى لمليون دولار وكثر، فانت ما يمكنش تضيعوا وتضربوا في الهواء. نفس الشيء بالنسبه فاش تنهضروا على توظيف الدعم الجوي للقوات البريه، تدير لك واحد الغطاء جوي كبير للقوات البريه سواء في العمليات الهجوميه ولا في العمليات الدفاعيه، يعني في لابوي ولا ضربات ديال الدعم، القصف ديال الدعم تيمكن لك توجه ضربات دقيقه باش تدعم القوات البريه، خصوصا على مستوى صد ديال الهجمات، فشكون هي اللي مأطاكيه هي تدافع، فانت تتصد الهجمات العدو بهذا الشيء. نفس الشيء حتى على مستوى التكوين والتاهيل تتعاون لك باش تبني قدرات جديده، لان تيتطلب هاد الاف 15 غتبني جيل جديد، سواء من الناس اللي هما تيخدموا مجال الصيانه، مجال ديال الفورماسيون ولا لانستركسيون، غتبني قدرات بشريه جديده وباش تخدم على التكامل مع النظام ديال اف 16. دابا نشوفوا كيفاش التكامل بجوج، مثلا في تنفيذ مهمه مهمه ولا مهام متكامله، تنهضروا على جوج ديال الطيارات تيخدموا في مهمه واحده، مهمه مشتركه، حيت ممكن تخدم اف 15 بتوفير الغطاء الجوي والاستطلاع، تدير الغطاء الجوي والاستطلاع باش بحال كأن السيده فرضت السيده ديالها، وتيبقى الدور الثاني ديال الاف 16 بعد ما الاف 15 غطات الاف 16 تضرب تدير الضربات ديال الاهداف اللي حددوهم لها. ايضا حتى على مستوى فاش يديروا تبادل المعلومات، يمكن لك دير شبكه اتصال متقدمه ما بينهم بجوج. شنو تينتج عليه؟ تحسين ما يعرف بالوعي الظرفي المشترك، يعني تتولي اكبر امان السما ديالك تطير فيها بواحد الاريحيه. على مستوى تغطيه المجال الجوي كامل بواحد الصفه كامله، يعني تدير كوفرتور البلاد كامله ولا ديك المنطقه المتنازع عليها ولا المنطقه ديال الحرب ولا المنطقه اللي غتغطيها على حساب. فهنا تدخل الطيارات بجوج في تغطيه مجال جوي واسع، تيدير لك حمايه شامله للمجال الجوي المغربي. هنا تيبان لك الاهميه ديال الدمج ديال الطائرات اف 16 مع الاف 15 اللي غادي يعزز القدرات الجويه ديال المملكه، غادي يجي لها قوه جويه اكثر قدره على حمايه المصالح الوطنيه وعلى تامين الحدود وعلى الهجوم المضاد، ردة الفعل، فليكسيبيليتي، بزاف الامور اللي مزايا متعدده. ولكن ضروري خصك فاش نهضروا على الاف 15 نهضروا على الاف 16 وغادي يخدموا بجوج، غادي نديروا المراعاه ديال بعض الامور خصك تشوفها تحطها قدامك، منها يعني امور ماديه، التكلفه، يعني التكلفه ديال الشراء ديال الصيانه ديال الطائره تكون نسبيا مرتفعه، خصك توفر واحد الميزانيه لازمه للشراء والصيانه، قطع الغيار والتاهيل العنصر البشري ولي بريم ديالهم، مجموعه الامور اللي عندها علاقه بالتكلفه ولا بليكو. تنهضروا مساله ثانيه والعوامل اللي دائما يجب المراعاه ديالها في مثل هذه الامور، تنهضروا على البنيه التحتيه، يعني خصك تكون عندك بنيه تحتيه متطوره باش تقبل الصيانه ديال الطائرات، انطلاقا من القواعد الجويه، من لي هونغار، من لي زاتولي، وتنهضروا يعني على بنيه تحتيه وانظمه تشغيليه ديال الاتصالات فين تدمج وكل شيء. بطبيعه الحال لا من ناحيه البنيه التحتيه والصيانه والامور تتطلب دائما ترجع للعنصر البشري اللي تيتطلب تدريب ديال لي بيلوت وديال التقنيين لي جانجينيور على الطائرات المتطوره، لان ما غاديش يمكنك انت تجيب واحد لاباراي وتحطها بلا ما دير لها سويفي. راه ماشي المهم في ديك لاباراي تشري داك لوبيان داك الصاروخ ولا الدبابه، في الناس اللي غادي يكونوا مسؤولين عليها انطلاقا يعني من الاستقبال حتى يديروا الميزون مارش والسويفي ديالها مانيبيلاسيون وكلشي، لان كاينين بزاف ديال المراحل وبزاف ديال لي ديبارطومون تيكونوا مشاركين. فاش تشوف دائما تشوف بيلوت طلع راه ماشي بوحدو، البيلوت فاش تيطلع ويدير ضربه ولا تيدير مهمه ناجحه، راه اول ما تيهبط تيشكر دوك الناس اللي معاه في الطاقم الارضي اللي تيكونوا كما تسميوهم حنا في مجموعه ديال امور جنود الخفاء. دائما في برنامج اي حاجه تيكون الناس جنود الخفاء اللي ما تيكونوش في الصوره، ولولاهم ما تكونش النجاح ديال المهمه. فهنا كيفاش يعني تنشوفوا الاهميه ديال هذه الطائره اف 15 او اكس اللي ضافت للترسانه ديال القوات الجويه،
كما قلنا خطوة استراتيجية مهمة. ولكن ضروري بهذه الامور التي يتم التخطيط والتنفيذ بواحد العنايه كبيره باش تضمن اقصى حد من الاستفاده منها وما تكونش عليك. تقريبا هذه واحد النظره عامه لكيفاش ممكن التوظيف ديالها في القوات الجويه المغربيه. كاين بزاف ديال العوامل يعني تتولي في التوظيف ديالها، والقرار الاستراتيجي تيختلف حسب يعني الظرفيه، مكان، الزمان، مجموعه ديال الامور سواء دبلوماسيه، سياسيه، اقتصاديه. لان القرار الاستراتيجي تيتغير حسب الظرفيه بصفه عامه. اكتفي بهذا القدر. تحيه لكم جميعا، شكرا على المتابعه، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.